هذا بيتنا مكتوب عليه إخلاء، ما خرجني فوت عليه، مسكر يعني مشان في حيطانة ممزقة جوا. وهي حارتنا كتبوا لنا على بيوت إخلاء كلن تقريبا. هون بناء كان عائلة مثل هون فوق، كانوا ساكنين جيراننا فيه، طالعوا الأنقاض طالعوا وين، بس يعني في هلا بنتين مخطرة في المشافي. هون كان ساكن عالم، هو وزوجته توفى، يعني صحيح هي البيوت قديمة بس كانوا ساكنين عالم فيها. يعني بتمنى يصير عندنا بيت جديد غير هذا، لأن هذا تدمر كليا.